مقصد ما بيوف عالمه تشونه عالم يمال سرك حق ما بحث سر صالك راست روجك مخزية روجك سر انساني بيتشميت چنكين ده انسان كس زانيت اف شفا سر صالح كاده چكن دقوه خود اينه كاده چكن پاشيده دقل كينه و اف جي نوع بشري هي اف تخمه جي هي بس بالمقابل انسان الشريف جي هي ها بوارياتا بي او انسان اف اخفنا قلت بنهول سر من بره او انسان تطبيق كت و او انسان سر تشيت انسان نبيش بابا عالم همين عالمنا عالمي هيا محافظه يا شريفه يا باقجو يا بجينو يا خدينياسو يا بحياء يا بآر يا بدين يا باخلاق يا بايمان بل با دائما هي دائما جي ما قلتي هل عرضك مالك مسألة كرديت بيجي هل مال يجي أدب خانة وهي مجتمع يجي هنا اف نوع بشري اف غوغاء ورعاجي تدا هنا بجرب هيك شوان روجانا جالي بسلمانة يا سري يعني صالح بيني بل خب دوان انسان تا اف شبا يعني كاده چكن واف شبا بل خب ده تشتكي وصهن ده انسان ديكن يا ستار يعني تشتكي جالك مازن ديكن اف شبا هنده مروف يعني بس همينه بل ما قلت انسان افرو بقى مالتوان متابعت كم اف انسانه يخلفان تشتدد باش وقوة هميد قلب صحبته بسر صالة هجري سر صالة هجرته خاتم الانبياء كسب حسيا جريدك قناتك فضائي قناتك محلي اذاعك اوه امر لابيدا ودي تيكي نقل كري تشتاك بحث هجرة پیغمبري بحث احتفالك مزقفته بحث شعرك نشيدك ابدا بس وقت بيا ميلادا عيسى اوجي پیغمبره ما هميانا امام بيا همي قنوات فضائي بدوسير روجافا برنامج اخوي اعتيادي همي قطع كر بس نقلت كر بس بث كر ايك جريدة عالم افا چه فرق جدايه اف بو فرق جدايه هي افا خدمتا بشري ناكت خدمتا ملتا ناكت افا انساني تشتكي دف مروفي پیدات كت اف امتا اسلامي افا نوتو پنج نوتو شش نوتو حفت نوتو هشت اف مملكتها من اسلام بسلمان بوچي وقت بيت السري صالة هجري بوچي اف قنوات او وسائل اعلام بيفا مجيل نابن دا عالم شي شعورك بكت بانه بلي ايك الويرها فرق جداي ناكد باشا بوچي يعني وقت بيت ميلادوان ميلاد مثلا يعني عيسى يعني صلاة ميلادي بل خب دي افعال مهمي يعني حتى من قولي بالاربيل ورا عندك شوبين قد بي اهل اهالي منطقه قد بي الا دكانات خودي مزين كانوا دي نظام شلي كان برفي اوي باشا افاد شلي هات كيف بشرة جاشت كيش مرحله افاد شوا چه بيه بس افا همي ابتناچت انسان مؤمن انسان خود نياز انسان نبي خود تعالى يعني آفا او قوي خنادتا ودي ساريك اخو چت وافا دي همي مظاهر نامين چه قيمة اخونيا و كفك هرده چت وحقي هرده مينيد بجاف شفاي كشوان شفانه ام نزانن جيكا دي عندك چكن بس ام زانن ملت بسلمان خلفان تشتدن باش وخد تعالى توفيق قوام بده سرفي چنده بس دي بينن عندك انسان دجي افت پارا لپادا و افت تش لپادا دي تشتد غريب و عجب كان ام دا گوه خوب ديني افشبه و ابزانين كاده چه بيت و دي چه كان پاشي دي این نخاره دي بيجن صحبت ويرنگي بي و يا ربي تو ما پارزي خودي يا ربي تو رحمه مبه يا ربي تو ما ينقص كي همو انسان غشاش و دروين و حيلكر اف انسان تاني ما قلت لك بهم جين في وضعي ده وضع عراقي ام همي حس كاين عراق بيتا بحشت ام همي حس كاين اف ملتا يعني بكيفيتا سرباقك ام همي حس كاين اف دنيايا ريفا بتشيت بس لابدفان انسان هذا قال لك بزحمته لابدفان مروف هذا قال يعني ام حتى بين امريكا
بجني امريكا وقت تهاطي تا العراق احتلال كري مفروض تا حكم ليكر ما درست تنهي لباب جوانا وان مروفي تنهي افيد في بغداد حكميت كان چونکه اکه وان کربا وان بلد وانی بدست خوبه وانی که او ده پریوتر بن يعني ولا تو بله خوب ده وضع جيتوي مرحله $100 $100 لبين الدزين ونهب كرن بو شتوف من لديت آوا كرن الله بيدوان إنسانها اکه تبله خدا باي هردي سوي حكمة عراقية وابون ده تماشا اما بلد ما ام حست كاين اف بلده حاله في ملتي بهتا جورين بس فان ملوبا في شكلي في رنجي كذا كلا كب زحمته وزير نغلد وزيرة ما قلت وزيرة ماشي نغلدي عددهم 28 بون بنغلد بنا تشلو بنش كم مين بدورات ان شاء الله دخل حفتي عدن ده چه حفتي اجي وهر ایکش وان جامعه تنجي خدنياس تا وان وزير تا ایکش وان جي ما شاء الله راتبتان همي تبرعت كم بو فقيره 600 كم ملتي وان بينما ميزان العراق هنجي 4 دولة مجتمعة انتهاء هذا بري خب ده نتبيني آواه يك تتعوى خاصة العراق يعني تدمير بو بينا تشو بنش دورة بيت ان شاء الله دبنا حفته اعضاء البرلماني 275 بون نظام في دوري بينا 325 سو بشاهم دورة بيت دخل 50 دات 500 دات كان خد عسكر ديو صبري بچيت چنكي دولة هيت صحبت دولة هيت ما قلت هر وزير اكي راتبه بيبتني ان عضو اكي برلماني ساله 3 مدرسة 4 مدرسة نموذجي دي بهنا واكرن ونظام چه تقديم كان بو في ملتي يا ربي تو في ملتي سربيا بيخي يا ربي اف انسان في شكلي في رنجي خيانة الامانة تكاد كي بيت مظن بيت بشيك بيت زنجين بيت مسؤول بيت كذا يا ربي تو دا بيخي تو بالباري بقول بيني تو بكي عبرت چنكي هذا كس والكسنا كتها كس في بسري كسنايت يعني والا ام دعايت كان بو في عراقي بسرب كفيد ام دعايت كان في عالمات شنكي او انسان اهتمامه ندت الشؤون بصرمانه والدليل عالمين نصو جيت او بصرمانيه بس انسان خدنياس في شكليه في رنجي نشبت هندكا بس جهوي خوش بيت بسم تراويرا بلا بركت خوينه بچن اول نبشت اول ایمان اول نبسرمانت که بخت خودی داره بجار امید گشت نوی و غفلت في بشري گشت که یا ربي تو مپارزی يا ربي تو رحمه مبي يا ربي تو ایمان مبقوت بخي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يعتصم بالله فقد هدي الى الصراط المستقيم